بعد هجمات سريلانكا، الحكومة تعلن شبكة دولية ضالعة في التفجيرات ضمن أخبارنا الخمسة لهذا اليوم. مساء الخير متابعينا. خبرنا الأول من الهند، حيث استأصل الأطباء ورماً ضخماً يزن 15 كيلوغراما من رحم فتاة تبلغ من العمر 16 عاماً، وقد خضعت الفتاة للعملية الجراحية بعد فشل الأطباء في علاج الآلام التي شعرت بها في معدتها. ولا يعتقد أن الكيس الضخم كان ورماً سرطانياً، ومن المتوقع أن تتماثل الفتاة للشفاء التام. في خبرنا التالي، انتشرت صور مخيفة على منصات التواصل الاجتماعي لطائرة كويتية ارتطمت بكتلة ثلجية على ارتفاع 8000 قدم بينما كانت في طريقها للهبوط في مطار رفيق الحرير الدولي في بيروت. وقالت الخطوط الكويتية في تغريدة لها على تويتر إن طائرتها التي كانت متجهة لبيروت تعرضت لارتطام مفاجئ من كتلة ثلجية عابرة، لكنها هبطت بسلام ونقل ركابها إلى الفندق للاستراحة دون تفاصيل عن وقوع إصابات. إلى إيران، حيث عزل الزعيم الإيراني الأعلى آية الله علي خامنئي قائد الحرس الثوري محمد علي جعفري، وعين بدلاً منه البريجادير جنرال حسين سلامي. وشغل سلامي لسنوات منصب نائب قائد الحرس، وهو معروف بتصريحاته المتشددة تجاه إسرائيل والولايات المتحدة. وتأتي هذه الخطوة بعد أيام من تصنيف أمريكا الحرس الثوري الإيراني منظمة إرهابية. وفي السودان، طالبت اللجنة الأمنية بالمجلس العسكري الانتقالي بفتح الممرات والطرق والمعابر المغلقة في العاصمة والولايات. جاء ذلك بعد ساعات من تنديد رئيس المجلس عبد الفتاح البرهان بما سماه الظواهر السلبية التي تنتهك هيبة الدولة وتسيء للمحتجين، مثل التعدي على الأفراد والتفتيش حسب قوله. ولا تزال طبيعة الجهة التي ستقود المرحلة الانتقالية بعد عزل عمر البشير في 11 من إبريل نيسان الجاري نقطة الخلاف الرئيسية بين قادة الجيش والقوى السياسية المنظمة للاحتجاجات. خبرنا الأبرز اليوم هو من سريلانكا، حيث وقع انفجار جديد اليوم قرب كنيسة في كولومبو استهدفتها تفجيرات أمس أثناء محاولة خبراء مفرقعات إبطال مفعول قنبلة. تزامن ذلك مع إعلان الحكومة أن التفجيرات التي وقعت في البلاد في عيد الفصح الأحد تم تنفيذها بمساعدة شبكة دولية، والتي أسفرت عن مقتل ما لا يقل عن 290 شخصاً وجرح أكثر من 500 آخرين. ولا شك أن الجريمة التي ارتكبت في سريلانكا تكشف عن تخطيط منظم ومعقد تم الإعداد له بدقة متناهية، وحتى تعلن الجهة المنفذة للجريمة مسؤوليتها أو تكشف التحقيقات عن هوية المنفذين، سوف تظل أنظار العالم تترقب معرفة المنفذ خشية أن تمتد يده إلى خارج حدود سريلانكا. موجزنا انتهى لليوم، فأي خبر أثار إعجابكم أكثر؟ شاركونا تعليقاتكم حول الموجز، ولا تنسوا متابعة صفحاتنا على فيسبوك، إنستغرام وتويتر. نراكم في موجز جديد.